مرحبا واهلا وسهلا فيكم معنا من جديد بمشروع جلسة. معكم هيا سليمان. مثل ما عودناكم، جلسة هو مشروع يقام بدعم من صندوق الأمم المتحدة للسكان، ولأنه نحن عم نحاول دائما نكون قريبين للواقع والمواضيع الموجودة حوالينا، حبينا اليوم تكون جلستنا عن التعديلات الجديدة على قانون الأحوال الشخصية. كتير سمعنا حواليها بعض الإشاعات، قيل عن قال، شو الصح وشو الغلط. لحتى نعرف اليوم كل هاي المعلومات أكثر، معنا الأستاذ المحامي زياد عيد. أهلا وسهلا فيك أستاذ. أهلا فيكي والله يعطيكم العافية وشكرا كثير على هالاستضافة. أهلا وسهلا فيك أستاذ. أنت أخصائي في قضايا الأحوال المدنية أو الأحوال الشخصية والقضايا المدنية. تمام. حابة أبدأ معك الجلسة اليوم بسؤال عام: شو هو قانون الأحوال الشخصية ولمين موجه؟ هلا، قانون الأحوال الشخصية بالمبدأ هو القانون اللي بيحكم الأحوال الشخصية للمواطنين. بيحكم مسائل مثل الزواج والطلاق والولادة والنسب والحضانة، الأهلية، النيابة الشرعية والوصية والمواريث، وهو بالمبدأ موجه لجميع المواطنين في الجمهورية العربية السورية، إلا أنه مع مرور الأيام والزمن في بعض الطوائف استثنيت بعض المسائل في الأحوال الشخصية من تطبيق قانون الأحوال الشخصية عليها، وتحولت لتطبيقه على قوانينهم الخاصة فيهم. تمام. تمام. هلا نحن اليوم سوريا وقعت على اتفاقية سيداو التي أقرتها الأمم المتحدة. اتفاقية سيداو اللي هي ضد للقضاء على كل أشكال التمييز ضد المرأة. كيف قدر اليوم المشرع السوري أول شيء ياخذ من هي التعديلات ويدعمها من خلال تعديلات قانون الأحوال الشخصية أو تعديلات بالقانون؟ هلا، اتفاقية سيداو انضمت لها الجمهورية العربية السورية بمرسوم بعام 2002. تمام. بالمرسوم رقم 330، ولما انضمت كان في عدد جيد من التحفظات على الاتفاقية، وهو شيء مسموح بالأساس بنص الاتفاقية أنه يكون موجود، والمواد اللي بنتحفظ عليها غير ملزمين بتطبيق الاتفاقية لناحيتها. البنية التشريعية السورية أساساً لما انضمت سوريا لاتفاقية سيداو ب 2002 كانت بنية جيدة ولا بأس فيها بالنسبة لحقوق المرأة قياساً على كثير من دول العالم الأخرى، ولكن ما فينا نقول أنه هي بنية كاملة وبحاجة لبعض التطوير. وأنا حأعطيك 3 أمثلة نصت عليها اتفاقية سيداو وكيف تعامل معها المشرع السوري. أولاً بالنسبة لعمل المرأة، بالنسبة لعمل المرأة في الجمهورية العربية السورية وفق القوانين المرعية لها كل ما للرجل من حقوق وعليها كل ما عليه من حقوق، فليس هناك شرط ذكورة للتقدم لأي وظيفة في سوريا، وغير محصور على النساء دخول أي وظيفة، وللمرأة نفس الحقوق الوظيفية التي للرجل من الدرجات، من المعاشات، تترشح للمجالس التشريعية وللوزارات، وليس عليها أي قيد، ولها ما له ذات المعاش نفس ساعات العمل. وطبعا حق الطبيعي اللي هي بتاخده زيادة عن الرجل هو إجازة الأمومة. فما بظن أنه البنية التشريعية بسوريا بحاجة لأي تعديل بالنسبة لموضوع عمل المرأة. ربما يكون بالنسبة للقطاع الخاص العمل غير المقنن، الأجور المدفوعة للمرأة في بعض الأحيان استغلال لحاجتها أقل من القطاع العام، ولكن بالنسبة للبنية التشريعية الأمر متكامل. مثال آخر موضوع منح المرأة الجنسية لأولادها. هذا الموضوع تحفظ عليه المشرع السوري منذ توقيعه على اتفاقية سيداو، ولم يتم أي تطوير لمنح المرأة السورية جنسية لأولادها، وهذا الموضوع سيادي، وقد يكون المشرع السوري محق بعدم هذا التعديل بسبب الظروف التي دائما سوريا ما تكون موجودة فيها كونها دولة هجرة، وفي خصوصية لمجتمعنا ولعقليته بهالموضوع. مثال ثالث موضوع جريمة الشرف. موضوع جريمة الشرف
والعذر المخفف أو المحل اللي يمنح لمرتكب هذه الجريمة، هذا الموضوع أنا أرى أنه يجب على المشرع السوري أنه يلغي العذر المحل والعذر المخفف بشكل نهائي، وليس له أي مستند برأيي شرعي أو عقلي أو أخلاقي. هي 3 أمثلة على بعض الأمور اللي طرحتها اتفاقية سيداو، وكيف تعامل المشرع السوري معها. بس فينا نشوف نحن هيك اليوم إنه المشرع السوري هو بالقوانين ما في شيء بيمنع من عمل المرأة أو شيء. يعني حتى نحن اليوم إذا بنشوف مثلا بالجهات الحكومية في تواجد جيد جدا للمرأة كعمل. فينا نقول بهيك حالة المشكلة هي مشكلة مجتمعية أكثر ما إنه تكون مشكلة قانونية. قصدك أنه النظرة لعمل المرأة؟ نعم ممكن تكون مشكلة مجتمعية. بالمبدأ ما في أي قيد قانوني على عمل المرأة إذا كانت حاملة للمؤهلات المطلوبة، يعني مثل الرجل. ولكن نعم نحن مقيدين بالمجتمع والعادات. يعني المرأة أكيد ممكن بغض النظر عن القانون يمنعها زوجها أو أخوها أو أبوها من العمل وتنصى على هذا المنع. مع أنه أنا برأيي موضوع عمل المرأة اليوم نحن عنا صار انفتاح مجتمعي وقبول لموضوع عمل المرأة أكثر من نقول قبل عقدين من الزمن. يعني بالأول كانوا مستعدين العيال برأيي يعيشوا في نقص وفقر وفاقة ولا يستثمروا عمل أحد أفراد الأسرة اللي ممكن تكون مؤهلة أو متعلمة لتمارس أحد الوظائف. ونحن هون عم نحكي عن نظرة مجتمعية، ولكن اليوم أنا بظن أنه الانفتاح صار أكبر من قبل. تمام. هلا اول شغله حابه ارحب باللي عم يحضرونا وخبرهم انه اي حدا عنده استفسار فيه هلا كمان يطرحه علينا ونحن بنجاوبه هلا مع الاستاذ زياد. في فقره كنت بدي اسالك عليها استاذ هلا. بالتعديلات الجديده للقانون في شيء يخص الاهليه القانونيه للزواج، رفع السن القانوني من 17 ل 18 سنه. كتير صار حكي ولغط حول هذا الموضوع وقيل عن قال انه بيصير ما بيصير هذا الشيء حيخليهم يتجوزوا ولا لا. شو مدى صحة هذا الشيء وشو يعني شو هي الشيء الصح وراء هي الفكرة وشو هي التصويبات للإشاعات اللي تم تداولها حول تعديلات القانون الأحوال الشخصية؟ تمام. تعدل قانون الأحوال الشخصية مؤخرا في العام 2019 وانحكى كثير أنه تم رفع سن الزواج في الجمهورية العربية السورية. والحقيقة أنه التعديل طال المادة 16. طبعا في كثير تعديلات ولكن هي الجزئية اللي عم تحكي عنها كانت بالمادة 16 من قانون الأحوال الشخصية. نص المادة 16 قبل التعديل هو تكمل أهلية الزواج في الفتى بتمام 18 وفي الفتاة بتمام 17 من العمر. بعد التعديل تكمل أهلية الزواج في الفتى والفتاة ببلوغ 18 من العمر. أي أن التعديل صار أن الفتاة تكمل أهلية الزواج بها بدل ما تكون بسن 17 من العمر صار بسن 18. والمعنى أن الفتى والفتاة أصبح بإمكانهم يزوجوا أنفسهم في سن 18، ولكن لم يمنع الزواج قبل 18. فلا يزال بإمكان الولي تزويج من هو تحت ولايته سواء كان الذكر أم الأنثى. التعديل إذن فقط على أهلية الزواج وليس على سن الزواج. والحقيقة ليس هناك مادة صريحة في القوانين والتشريعات السورية تحدد سن للزواج. تمام. هلا أنا كان سؤالي كمان كنت عم أقول لك عليه هي الإشاعات اللي عم نسمعها. وكونك اليوم أنت محامي ويعني دائما في قصص بتتعرضوا لها وبتشوفوها، شو هي أغلب هي الأشكال اللي بتشوفوها من المشاكل يعني عفوا من الإشاعات اللي تم تداولها وشو تصويبها؟ يعني ممكن من أمثلة أنت مرقت فيها بالفترة الأخيرة. لا هلا هو بشكل عام نحن للأسف موضوع وسائل التواصل الاجتماعي في كثير ناس ما بعرف من باب تحقيق الشهرة من باب نشر أنفسها
بتنشر أخبار غير صحيحة، أو بتقرأ الأخبار وبتفهمها بطريقة غير صحيحة ومغلوطة وبتنشرها، وبيتلقاها المتلقي. ربما بتعجبه، ربما بتلاقي هوى عنده، فبيعيد نشرها قبل ما يتأكد من صحتها، وقبل ما يتأكد من مدى جودة المصدر أو مصداقيته أو فهمه للمادة اللي عم ينشرها. فالموضوع برأيي دائما لازم يتاخذ على جميع المستويات، يعني ما عم بحكي بس على المستوى الحقوقي أو القانوني. دائما مراجعة من كان خبير بالمجال، من كان ذو معرفة. يعني الإنسان اللي بيكون عنده استفسار قانوني لازم يسأل المحامين أو القضاة أو أهل المهنة مثل ما بيقولوا. مثل ما أكيد الواحد لازم لما بده يكون عنده استشارة طبية يسأل طبيب، ولا يسأل جاره أو مريض بمرض بظن هو نفس مرضه. تمام. طيب، كمان برجع بسألك على أشياء تانية اللي كنا عم نحكي فيها. قصة العمل، قصة الجنسية، قصة الزواج، كل هاي التفاصيل نحن اليوم بجوز بحاجة أن نوضحها من خلال اليوم جلسة للأشخاص. شو هي صحة بعض الأقوال الأخرى؟ شو كمان في شيء تاني ممكن نصلحه من القصص اللي حكيتها اللي عم تتداول على السوشيال ميديا؟ هلا نحن بسوريا طبعا احيانا في سوء فهم للتشريعات السوريه. مثل ما حكينا هلا في تعديلات كثير صارت على قانون الأحوال الشخصية السورية. إذا بتحبي بنمر على أهمها. بس بالنسبة للعمل، ما في قيود على عمل المرأة بسوريا مثل ما حكينا. دائما بتنتشر إشاعات، بالسوشيال ميديا. أحيانا بتكون كذب مثل ما قلت، وأحيانا بتكون ناتجة عن تفسير مغلوط. بتحبي نتناول أبرز التعديلات بقانون الأحوال الشخصية الجديد؟ ايه اكيد، يا ريت. تمام. هلا على سبيل المثال للحصر، في تعديل بالنسبة لموضوع الوصية الواجبة. تعريف الوصية الواجبة هي وصية بيوجبها المشرع، تمام، على من مات، تمام، حتى لو المتوفى لم يذكرها، وهي كانت محصورة بميراث أبناء الابن الذي توفي قبل والده. كان لها مستند شرعي، هو آية قرآنية بتقول: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. ولاحقا المشرع أو القرآن الكريم ورث الوالدين، فصار خلاف هل نسخت الآية كليا أم جزئيا. المشرع السوري شرع الوصية الواجبة لأبناء الابن الذي مات قبل والده. وبالتعديل الأخير شرع الوصية الواجبة كذلك لأبناء البنت التي ماتت قبل والدها. وهذا الموضوع التعديل ممكن يكون خلافي، ممكن يكون في مصلحة من وجهة نظر ناس، ومن وجهة نظر ناس آخرين يكون لا، ما في مصلحة. لأنه في وجهة نظر بتقول أنه أولاد البنت مثل أولاد الابن من حقهم يرثوا من جدهم، وفي وجهة نظر أخرى بتقول لا، أولاد البنت لهم جد أب بيرثوا منه، وما في داعي يرثوا من جدهم أبو أمهم. هذا تعديل أول بقانون الأحوال الشخصية. تعديل ثاني مهم، موضوع انتهاء الحضانة. المادة 146 قانون الأحوال الشخصية تنتهي مدة الحضانة بإكمال الولد ذكرا أو أنثى 15 من العمر. تمام. وهذا الموضوع أنا برأيي ربما المشرع ما كان موفق فيه. انتهاء الحضانة بإكمال الولد ذكرا كان أم أنثى في سن 15 من العمر، يعني الولد بصير بعد هذا العمر من حقه، إذا كنا بالوضع الطبيعي أبوه وأمه عايشين، فإذا هو من 0 ل 15 سنة عايش عند أمه، وبعد ال 15 بصير بحضانة أبوه. وجهة نظر الاجتماعية والعلمية والشرعية بتقول أنه الطفل لينمو ويعيش ويطلع إنسان فعال بالمجتمع لازم يحصل على حنان ورعاية الأب والأم، وليكون
عنصر فعال وصالح بالمجتمع. فأنا اليوم إذا بعد 15 سنة أعطيته لوالده، بيكون برأيي تكون وصار عنده شخصية. وإذا ما كانت الأم قدرت تربيه كما يجب، آه، ما عاد يقدر الأب يصلح ويصلح تربية هذا الطفل أو الطفلة أو الفتى أو الفتاة خلال 3 سنوات اللي هي ما بين ال15 وما بين سن البلوغ، لأنه بعد 18 ليس لأحد ولاية على أحد. وبرأيي اللي لو كان هو لو كانوا انه الاثنين موجودين بهاي الفتره. هلا نحن الطلاق شر لا بد منه، فبرأيي كان بكفي أن تكون سن الحضانة، وهذا رأي شخصي، بس مثلا لل 12. مهم. وهذا موضوع كان يعني مثار خلاف في جلسات مجلس الشعب سابقا. تعديل كان آخر. تفضلي. كان بدي اسالك على نقطه كمان، هي لانه كثير صرنا نشوفها يعني كجمله عم تتداول، قصه عقد الزواج وشو بيحق للمراه تحط بعقد الزواج من شروط العلاقه بالعمل، العلاقه بهي شو بدها. مثلا ما بدها يتجوز عليها، ما بدها تشتغل، ما بدها شو، يعني قديش صح، قديش تقدر هي تعمل هيك، وكيف ممكن هذا الشيء يتطبق على عقد زواجها. هلا موضوع شروط بعقد الزواج هو موضوع قديم وجديد، واليوم صانوا واكد عليه تعديل جديد لقانون الاحوال الشخصيه، ومن حق المراه تحط الشرط اللي بدها اياه بعقد الزواج، وكذلك الامر من حق الزوج بما لا يخالف النظام العام. يعني مثل مو من حق المراه انه هي تحط بعقد الزواج شرط انه زوجها يسمح لها بالعمل، ممكن يصير العكس. ممكن انه يحط عليها شرط انه ما تشتغل. كذلك الامر ممكن تحط عليه شرط انه ما يتزوج عليها، او انه يسمح لها تعيش بمكان معين، او مثلا يسمح لها تشوف اولادها من زواج سابق. يعني موضوع الشروط موضوع مفتوح ولا نهاية له. في مثال خطر لي بس ما شفته بعقد سابق، وربما تحط الزوجة شرط تعويض على زوجة في حال تزوج عليها زيجة أخرى، ولكن هذه الشروط في حال لم تتحقق، هذا لا يعني فسخ تلقائي لعقد الزواج، وإنما يبقى على المتضرر اللجوء للقضاء وطلب التفريق أو طلب تحصيل حقوقه بناء على الشرط الموجود في عقد الزواج بحسب الشرط. مهم. تمام. تمام. طيب أستاذ زياد، اليوم نحن كنقول الشباب السوري أو المجتمع السوري بظل كل هي الأشياء اللي عم يسمعها، من وين هو المصدر الأفضل والصح للحصول على هي المعلومات حول التعديلات الجديدة بالدستور أو بالقانون عفوا؟ أكيد أكيد. أي تعديل قانوني أو أي فكرة قانونية، ليست وسائل التواصل الاجتماعي هي المصدر الأفضل للحصول عليها، لأنه وسائل التواصل الاجتماعي اليوم هي منصات بدأت بهدفها التسلية، واليوم في ناس عندهم هدف يجمعوا أكبر عدد من المشاهدين أو المتابعين، الأمر الذي لا يمنعهم أنه ينشروا أي منشور بدون تأكد من مدى صدقيته. فدائما الأفضل اللجوء لأهل الاختصاص وأهل الخبرة اللي هن رجال القانون، سواء محامين أو قضاة أو مختصين. وبحب أقول أنه عدد كبير من الدعاوى القضائية بسوريا في مجال الأحوال الشخصية وخارج إطار الأحوال الشخصية سببها أنه ناس قاموا بإجراء قانوني أو تعاقد بدون استشارة محامي، الأمر الذي أدى إلى نشوب خطأ أو سوء تفاهم أو وقوع أحدهم ضحية لاحتيال بسبب عدم الرجوع إلى ذوي الاختصاص. تمام. هلا قبل ما أسألك سؤالي تقريبا الأخير، في بتلاقي مثلا نقاط بنحب نضوي عليها أكثر بالتعديلات الجديدة على القانون كنقطة جوهرية؟ تمام. أنا حتابع والله بعد إذنك بعض تمام. التعديلات. وآخر سؤال حيكون هو له علاقة بنفس هذا الموضوع، إنه هل برأيك هل فعلا مثلا المشرع السوري قصر بالقانون الأحوال الشخصية؟ تمام. هي بنتركها لنهاية الجلسة إن شاء أوكي. الله. تمام. في عنا المادة رقم 139 فقرة 3
كان نص قبل التعديل للحاضن أما كانت أو جدة لأم أن تطلب من القاضي تسليمها الصغير، وعلى القاضي يقرر هذا التسليم دون قضاء خصومة. طبعا تعدلت المادة، صارت للحاضن أن يطلب من القاضي تسليمه المحظون، وعلى القاضي أن يقرر هذا التسليم دون قضاء خصومة. في هذه المادة، في هذا التعديل، إنصاف كبير للأب، لأنه كان سابقا الأب عندما يصير الولد من حقه في الحضانة بحاجة إلى دعوة في قضاء الخصومة لطلب استلام المحظون. أما اليوم إذا كان الأب هو صاحب الحق في الحضانة، وبناء على التعديل الجديد صار يكفي منه أن يقدم طلب للقاضي. وهذا الأمر على المجال العملي كان يعمل مشاكل كثيرة، لأنه رفع دعوى يحتاج إلى وقت أكبر بكثير من مجرد طلب، وكان هذا الأمر ممكن يخلي المماطلة تنهي مدة الحضانة قبل أن يحصل الحاضن الأب على حقه في الحضانة. كذلك الأمر في تعديل مهم بالمادة 139. كان نص المادة قبل التعديل: حق الحضانة للأم فلأمها، وإن علت فلأم الأب، وإن علت فللأخت الشقيقة، فللأخت لأم، فللأخت لأب، فلبنت الشقيقة، فبنت الأخت لأم، فبنت الأخت لأب، فللخالات، فللعمات، بهذا الترتيب، ثم للعصبات من الذكور، وبيجي برأس العصبات من الذكور الأب. يعني كان حق الأب الحضانة بعد كل من ذكر. أما بعد التعديل صار حق الحضانة للأم فللأب. وأنا برأيي بهالتعديل في إنصاف كبير، مو بس للأب كما ذكرنا قبل القليل، وإنما أهم للمحظوظ، لأنه في ظل الظروف الاجتماعية والبيئية والمعيشية اللي بنعيشها اليوم، أنا برأيي ليس هناك أحن وأفضل حاضن للمحظوظ من والده بعد والدته. فحتما الأب، وبظن الكل بيوافقني، هو أفضل من الجدة لأم، وأفضل من العمة، وأفضل من الخالة، وأفضل من كل من ذكر. ويعني برأيي أنه المشرع كان موفق في هذا التعديل، وله الشكر الجزيل. تمام. في فقرة كمان تعدلت، هي تأكيد على الفقرة اللي سألنا عنها سؤال خاص: هل تم رفع سن الزواج في سوريا؟ وجاوبنا أنه ما رفع. المادة 18 بتقول: إذا ادعى المراهق أو المراهقة بعد البلوغ بعد إكمال 15 وطلبات زواج، يأذن به القاضي إذا تبين له صدق دعواهما واحتمال جسميهما. المادة عم تتحدث عن المراهق أو المراهقة اللي تحت سن 18 وله رغبة بالزواج، وطبعا هو وفق نص المادة 16 غير مؤهل لممارسة الزواج بنفسه، ما حصل على أهلية الزواج اللي هي بعد التعديل صارت 18 سنة. في حال رفض والده أو وليه يزوجه، فله الحق برفع أمره للقاضي وطلب الزواج. والقاضي إذا لقى عنده احتمال وجسمه جاهز للزواج ولتحمله، بيأذن له بالزواج. طبعا كان نص المادة قبل التعديل أنه بحق للمراهقة طلب الزواج في 13 من العمر، أصبحت 15. بالنسبة بقى نحن نحكي على الخلاصة: البنية التشريعية والقانون ودور المشرع دائما مهم جدا، والمشرع بشكل عام ما عم يقصر، بالرغم من أنه في كثير ناس عم ينادوا لا زالوا بتعديل قانون الأحوال الشخصية للحصول على حقوق المرأة وما إلى ذلك. ولكن أنا برأيي المشكلة أولا هي مشكلة مجتمعية وليست مشكلة تشريعية. ولما يكون في عنا مشكلة مجتمعية، فنحن بحاجة لحملات توعية ولجهد مدني وجهد مجتمعي من المؤسسات ومن الأفراد ومن المشرع ومن الوزارات ومن رجال الدين. حأعطيك مثال بسيط: احنا في عام 2018 صار تعديل بالقانون، أو صار بقانون العقوبات، وصار في عقوبة الحبس لمن يعقد عقد الزواج لشخصين خارج المحكمة، صار بينحبس. ولكن بالرغم من ذلك أنا بأكد لك أنه هذا التعديل واللي الهدف منه الحد من حالات الزواج خارج إطار المحكمة ما أتى المفعول المطلوب منه، ولم يحققه، لم يتم نقصان أو إقلال أو يعني
إنزال عدد حالات الزواج خارج المحكمة. السبب أنه الناس مقتنعة أنه هذا الشيء اللي عم يعملوه صح. نحن عندنا في بعض المناطق في سوريا الناس ما بتسجل زواجها ليجيها أولاد، بصيروا متعطلين أنه لازم نسجل الزواج مشان نسجل الأولاد مشان يفوتوا على المدرسة. في مناطق أخرى بيكتبوا الكتاب خارج المحكمة بفترة الخطبة وما بيسجلوا الزواج بالمحكمة لحد ما يصير وقت الزواج اللي هي بيسموها حفلة العرس. فهذا كان مثال على أنه المشكلة أحيانا بتكون المشكلة بعقلية المجتمع وليس عند المشرع وليس في النص القانوني. فلذلك دائما الأمر بحاجة لتوعية ولعمل مجتمعي مثل العمل اللي أنتم عم تعملوه. لكم الشكر ولكل من يشد على يدكم ويعمل معكم. والله يعطيكم العافية. شكرا كثير دكتور، شكرا كثير استاذ زياد. هلا كان في جاينا سؤال من توفيق، هل التعديلات على القانون برايك كافيه بخصوص تحقيق المساواه والانصاف للمراه؟ بظن هلا باجابتك انت استوفيت الاجابه. وفعلا اليوم نحن ما بدنا ننسى انه مو دائما التقصير من القانون بحد ذاته الموجود. نحن في قوانين بتدعم المرأة وبتدعم الرجل وبتدعم المجتمع بشكل عام، بس المجتمع هو بحد ذاته لازم يكون أوعى، لازم هو يصير يعرف شو الصح وشو الغلط، لأنه المشرع بالنهاية ما فيه يخرج عن إرادة المجتمع. ما هيك؟ أكيد أو في أكيد، لأنه بالأخير التشريع بسوريا من حيث المبدأ هو بيد مجلس الشعب اللي هو بيمثل المجتمع، اللي بيمثل المواطنين المنتخب من الشعب. فمن الصعب أن يقوم المشرع بتشريع ما لم يرسخ في ضمير الجماعة. تماما. وإن شاء الله نحن اليوم نكون قدرانين سواء بجلسة سواء بالمجتمع، نحن نكون عندنا حتى هاي المبادرات الفردية حتى نضوي على النقاط اللي ممكن يكون عليها مشكلة لحتى نوصل لمجتمع أفضل، ولحتى شبابنا يعني بالمستقبل نحن نكون نحن الشباب اللي قدران يبني مكان أفضل وأوعى وقادر على تحقيق حياة أفضل للجميع. أكيد إن شكرا شاء الله. إن شاء الله، وأكيد بوجودك أستاذ زياد، وشكرا كثير على المعلومات الكثير حلوة. يعني إن شاء الله نحن نكون قدرنا نستوفي أغلب النقاط اللي كانت تم تداولها. أكيد هن كتار وما بيخلصوا. إذا أي حدا عنده سؤال أو بيحب يقترح كمان أشياء نحن نحكي فيها، أكيد نحن موجودين معكم هون على جلسة. جلستنا اليوم خلصت. أكيد نحن ناطرين منكم آرائكم، فيكم ترجعوا تحضروها مرة تانية على فيسبوك وعلى يوتيوب وعلى موقعنا جلسة دوت نت. برجع بتشكرك أستاذ زياد، شكرا كثير كثير على وقتك. أنا بتشكركم على الاستضافة والله يعطيكم العافية. الله يعافيك. كنت معكم هيا سليمان، وإن شاء الله دائما بنكون معكم بجلسات جديدة وبمواضيع بتهمكم. بانتظاركم وبنلقاكم بجلسات الجاية. شكرا لكم.